عليكم. اي حد عنده مشكله في ركبته بالذات كبار السن او الناس اللي عندها خشونه والكلام ده كله، هقول لك النهارده شويه تمارين سهلين خالص من وانت قاعد. بصوا يا جماعه، اول حاجه هبقى محتاج حاجه زي دي، مخده احطها تحت ركبتي بالطريقه دي اهو، احطها كده. وبصوا هعمل ازاي. ركبتي دي هطلعها كده، 1 2، ويا ريت اشد مشط رجليا 3 4. طب ده انا بعمل ايه؟ انا بفك الضغط عليها، اما حاطط دي فانا كده فكيت الضغط عليها فمش محمل عليها، وانا قاعد اهو واشد مشط رجليا 1، واثبت كل واحده 10 ثواني 2 اهو 3، وانزل اريحها فبفصلها شويه 4. ادي اول تمرين. تاني تمرين بصوا كده، رجلي الاثنين مش رجلي الاثنين هطلع بيه وانزل 1 2 3، واطلع بيه كده 4 5. ويفضل ان انا ابقى محمل على دي، ليه؟ عشان ما اثرش على اسفل الظهر اهو 4 10 عدات واثبت 10. بعد كده العكس اهو 1 شد مشط رجلي عليا 2 شدها عليا عشان العضلات اللي هنا 3. بعد كده التمرين اللي بعده ابقى محتاج استك، احطه تحت مشط القدم كده وبشد ركبتي اهو 1 اهو، وافصل 2 اهو، بعمل كده 3 بالراحه خالص اهو. ده اصلا بيساعدني، فانا ما تقلقوش مش هعمل مشاكل خالص على ركبتي. 4 اهو 5 اهو. بعد كده بصوا هطلع كده 1 واحاول اشد الاستك اهو 2. بصوا انا ايدي ثابته والاستك بيتشد 3 اهو، وانزل كده 4. فانا كده بقوي العضلات الاماميه والخلفيه 5 بالتكنيك ده اهو 6 اهو، بعمل كده 7. تمام. بعد ما بخلص ده هحاول اربط الاستيكين دول كده بالطريقه دي ما بين فخدي كده، وبطلع برجلي دي واثبت 1 اهو 2 وبشدها 3. ففي مقاومه بس وانا طالع بحود لبره، يعني بخلي دي لبره وبطلع بيها لفوق 1 واثبت. بصوا اهي هي بتضمني طبعا كده، انا بفتحها الاول وبطلع 2 اهو، وبطلع 3 واشد مشط رجلي. بعد كده بحاول اصعبها شويه وافتح كده واثبت 1 وانزل تحت اهو 2. بصوا هي بتشدني، هي اوتوماتيك الاستيك بيشدني فبفرده وبطلع اهو 3 اهو 4 5. بعد كده احط المخده دي هنا في النص اهو، احطها في النص كده وبحاول اضغط عليها 1 اهو 2 واضغط عليها جامد 3 اهو 4 واضغط عليها جامد بزق بركبتي عشان العضلات الداخليه. بعد كده بصوا هعمل كده واطلع كده 1 اهو 2 3 اهو 4 واثبت 5. واهم حاجه زي ما قلت لكم مش محمل. طيب الشكل اللي بعده بصوا كده، خلاص هفك دي خالص اهو، هفكها خالص وهعمل بركبتي كده. بصوا واحد ساند هنا 1 واثبت 2 واثبت 3 واثبت 4 واثبت عشان العضلات اللي هنا. طيب بعد كده 1 واشد قوي وانزل كده مفرود 2 اهو 3. بعد كده اقوم حاطط دي هنا، حاططها بعيد اهو. بصوا هنزل كده 1 وافرد دي والف 2 اهو، واطلع كده 3. ويفضل دي تبقى واقفه، يعني لو دي تبقى واقفه او حاجه واقفه كده هيبقى احسن. وعد رجلي كده، عد رجلي كده من عليها، يعني اعديها رايح جاي. واهم حاجه اشد مشط رجليا عليا، ده هيفرق معايا جدا، فهيقوي لي العضلات دي جامد جدا. اتمنى الحلقه تفيدكم واتمنى الشفاء لحضراتكم، وما تنسوش تاخدوا الحاجات الفيتامينز اللي احنا قلناها دي مهمه قوي، والحاجات اللي هي مضاده للالتهاب. اتمنى الحلقه تفيدكم، والف مليون سلام عليكم.